حققت واحد الهدف اللي كنت باغي نديرو في la chaîne، اللي هو غادي ندير واحد setup makeover لشي واحد من المتابعين ديالي. كيفاش ال plan؟ ماشي انا اللي غنتكلف بطبيعة الحال، لان مازال ما وصلناش لذاك ال niveau ديال نتكلفوا من عندنا، ولكن هو غيتكلف يشري المسائل ديالو، غنمشي لعندو ونقاد ليه داكشي، نجمع ليه ال PC ونقاد ليه ال setup واللعيبات وداكشي كامل نقادو ليه انا. plan كان طرا ليا، كنت ديت معايا هذا المايك هذا باش نعاون به زعما الصوت واللعيبات، ساعة لقيتو خاوي، ما عرفت فين درت المايك. هزيت هادي بحال زعما كاين المايك، هو راه ما كاين لا مايك لا والو، ولكن واخا هكاك الصوت طلع زوين. جاب الله عندي يعني التليفون فيه الميكروفون محترم، يعني الصوت طلع صراحة زوين، يعني كنظن غيعجبكم. كنتمنى، نسيت المايك كان غيعاوننا شويه، يعني حيت عندنا غير ال noise بعدا، ولكن للاسف. وقبل ما نبدا الفيديو، كما العادة، like، subscribe، تفعيل الجرس، partager الفيديو مع صحابكم. كي بغيت تبعني في فيسبوك نخليكم lien في ال description، اللي كيبغي يتواصل معايا في تيك توك، تيليجرام، انستغرام، كلشي كاين في ال description. و let's go نبداو الفيديو الواعر جدا. الميكرو راه نسيناه، كنت جبت معايا الميكرو ولكن لقيت الميكرو خاوي. نوريكم بلاتي تشوف. وهو الصديق ديالنا شرا هاد اللعيبات هادو، كلشي غن partager معكم بال détail. ال bureau تبارك الله ناضي زوين. شحال شريتي خاي سي محمد هذا البيرو؟ هذا ب 950. البيرو ب 950 درهم هاد الدراري، ها هو من جوميا. زوين، هادو كيكونوا صحاح هادو شويه، ما كيكونوش مع فيهم هاد اللعيبات الخشبات من الجناب لتحت، كيكونوا شادين راسهم. وهذا ال PC ديالو قديم، اللي بغى يشري شي واحد راه مليون هذا كيتباع، يعوض هادشي اللي خسر. هما les composants الاخرين، l'écran القديمة هذه كدير غير 5000 درهم، هذه ماشي مشكل، نديرو معكم مزيان وصافي. هادشي اللي كاين. حتى l'écran راه بدلها، ها هي دابا نحلوها نوريها لكم. دابا هذا هو قبل هادشي اللي كان، دابا نوريكم بعدا من بعد ن partager معكم ديك اللعيبات وداكشي، حتى الاثمنه كلشي غادي ن partager. بالنسبة la carte mère كما كتشوفوها هي B 550 ديال ام اس اي ام برو في دي اش، هذه هي ال carte mère اللي اختار. صراحة مزيانه كافيه لهاد التجميع هذه. هذه الثمن ديالها 1100 درهم باش شريناها هي هذه. ال processeur هو هذا ال Ryzen 7 5700 X، تشرا tray يعني بلا كارطونه ديالو بلا مبرد بلا حتى حاجة، والثمن ديالو الدراري راه 1900 درهم. la RAM 8 في 8 هي 16 جيجا، 3200 ميجا هرتز، ال CL ديالهم 16، ناضين ديال Corsair RGB ناضي داكشي زوين، هادو دايرين 640 درهم. هاد ال NVMe ديال Lexar هادي déjà جربت انا واحد بحال هذا 500 جيجا، هذا فيه 1 tera génération 3، صراحة السرعة ديالو زوينة كافيه لل gaming، اي حاجة بغيتي راه كافي. الثمن ديالو 800 درهم. هادي الوحش ديالنا الصغير RTX 4060 ديال MSI، جوج ديال الفرفارات، هذا ب 4000 درهم، جديد ماشي مستعمل جديد. هادشي كامل الدراري اللي كنوريكم راه جديد، حتى حاجة ما مستعملة. داكشي الاثمنه غيبان لكم شوية طالعين، ولكن راه جديد هادشي اللي داير حاليا في السوق. ال cooler اللي شراه هو هذا ديال Heybrook، حيت عنده ال boîte Heybrook، جوج فرفارات ناضيين مع بعضياتهم. دابا نحلوه نشوفو كيفاش داير كامل التفاصيل كلشي غنشوفوه. الثمن ديال هذا ديال Heybrook 900 درهم، 360 ملم. بالنسبة ل boîte d'alimentation ديال MSI MAG 650 AT Plus bronze مزيانه، هذه الثمن ديالها 650 درهم. هذه هي ال case كما كتشوفوا راه ناضيه الصراحة، فيها ثلاثة الفرفارات الفوق هنا وثلاثة هنا في الجنب وحده اللور، والمبرد اصلا فيه ثلاثة الفرفارات غنحيدوهم ليه نركبوهم هنا لتحت، ولا نخليهم ونحيدو هادو نحيدوهم نركبوه هنايا، ولا المهم فيما ركبناه غنحيدو الفرفارات نحطوهم لتحت وهو يركب سوا هنا في الجنب سوا هنا الفوق. انا كيبان لي هنا في الجنب يجي زوين، يبقى يبان من هنا مع يكون هو داخل يبقى يبان غير الفرفارات عاطين الديكور من الجنب بحال هكا، يجي داكشي زوين. ال case راه ناضي الصراحة، البوطونه ملي كتشعلو كطفى، البوطونه ديال ال RGB كتحكم فيه وقيلا هنا كطفى وكيشعل، هنا ال USB يات ديال الميكروفون وديال ال casque بجوج، USB واحد اخر USB 3.0، وهاد البوطونه ولا ديكور واقيلا ولا LED هذا غيكون كيبان لي داكشي يا سلام. وعندها télécommande ديالها كما قلنا الاخ سيمو، ها هي télécommande باش كتحكم في الضوء اللعيبات. كنتمنى غير داك الفرفارات ديال المبرد يجيو مع هادو يكون عندهم ال hub تا هما باش يجي داكشي زوين. المهم حنا غنقادو هاد اللعيبات كاملين ونرجعو عاوتاني نوريكم فين وصلنا. وهادو هما les composants كاملين هنايا. دابا غنديرو واحد الفيديو خفيف ظريف ديال نجمعو هادشي. بالنسبة للجميع اللي بغى يشوف داكشي بال détail وداكشي، راه déjà درت فيديوهات ودرت فيديو على الكيبل كيفاش تركب الكابلات وداك المسائل كاملة ديال boîte d'alimentation وحتى ديال ال case، فغنخليكم ديك الفيديوهات في ال description باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. الطريقة سهلة، كتحط ال carte mère، كتشد ال CPU، كتشوف واحد النقطة كتكون مذهبه اولا مثلث مذهب، كتقادو مع الجهة فين كاين المثلث يعني في ال socket اللي كاينه في ال carte mère، كتحط ال processeur ديالك وكتسد القفل ديالك. بالنسبة ل la RAM في هذه الحالة هذه حنا عندنا carte mère فيها 4. اربعة ديال les slots، كنركبو في الثانية وفي الرابعه. الا كنتي ما كتعرفش اولا ما بان لك بان كاين شي اختلاف، كتقرا يعني ال manuel ديال carte mère ديالك وكيبين لك فين تركبهم، واش الثانية والرابعة ولا في الاولى والثالثه. المهم على حساب، هما في العموم غالبا المتعارف عليه دوليا هو الثانية والرابعه. بالنسبة لل M.2 حتى هو ساهل، هو غيستخدم ال M.2، ما غاديش يدير نهائيا يعني شي HDD ولا SSD عادي SATA. donc غادي يركبوا ال M.2، كتقادو بواحد الزاوية ديال 45 درجه تقريبا، كتبرك عليه واحد شوية راه كيدخل في بلاصتو وكتزير ال vis ديالو. كما كتشوفوا كنخدم بالموس لانني نسيت الطورنوفيس الصغير، والاخ ما كانش عنده الطورنوفيس الصغير، يعني ما داك الطورنوفيس اللي جبت كبير ما صلحش لك ال vis صغير بزاف. صراحة في التجميع هادشي اللي قدرت نصور، داكشي الاخر كان ال case ونحط في ال case وداكشي كان يعني غياخذ الوقت بزاف وغيطول الفيديو بزاف. في نفس الوقت اصلا نسينا، بقينا كنهضروا وكنناقشوا الامور كان خدامين، نسيت كاع بان نصور داك يعني ال couleur وال carte mère و boîte d'alimentation، هاد جوج ثلاثة اللعيبات نسيت اصلا نصورهم. زائد ال couleur اصلا كان محتاج شوية ديال التركيز لان ماشي couleur عادي، خصك تركبو بطريقة مزيانه. واصلا عذبنا، يعني كان كيبان بان ال case تقدر تهزو في اي بلاصه، صدقات من عنده بلاصة واحدة اللي ممكن يركب هي من الفوق. داكشي علاش تخربقنا، ركبناه في الاول من هنا ما جاش، من هنا ما جاش، بزاف ديال اللعيبات عاد لقينا ليه البلاصة في الاخر بزز. يلا خاي سيمون، وتقول اللحظة التاريخيه. شعل شعل، بسم الله. بسم الله. الله متحمق. الضو دايز من هذاك الاخر، الضو دايز. لا ما دايرش. شتي الضو ما دايش، خلعنا كاع. سير على الله. شي فرفاره مقيوصه، شي فرفاره مقيوصه. حنا حلينا المشكل. كان الفرفارات من اللور هادوك كانوا مقيوصين، هادو كانوا مقيوصين من اللور من شي خيط حيدناه. دابا راه باقي خاصو يعني يصيب عاوتاني، نصيبوه سيدي. شنو هي الويندوز ياك؟ هاد الفرفارات ها هما، هادو راه في شكل اخر، هادو ديال ال couleur كيبانوا واحد الديكور في شكل اخر، ناضيين تا هما زوينين. هادوك ديال ال couleur كيبانوا احسن من هادو ديال ال boîtier الصراحه. اصلا في التليفون ما كيبانش داكشي زوين، كون كانت شي كاميرا غيبان احسن. دابا هنا كيبان داكشي ما بيهش صراحة زوين، داكشي ناضي طلع يا سلام. ال couleur قلبناه حيت الطريقة هي اللي ركب مع ال case، ما ركبش بغينا نركبوه هنايا ما جاش، جا كبير. من هنايا ركبناه جا كيكالي هنايا الخيط، كانت البومبا الخيوط هادو التيويات كيكالي وديك الجهة اللي ملي ما خلاوش carte graphique تركب هي وهاد الفرفاره. الحل الوحيد هو اننا قلبناهم وركبنا بهاد الطريقة، هذا هو الحل الوحيد اللي جا معاه مزيان. داكشي يا سلام صراحة. الله يعطيك الصحة. الله يحفظك اخي السيبو بصحتك. ها هو ال PC ساليناه، عذبنا شوية ولكن مهم. هاد ال couleur هذا هو اللي ما عرفنا فين نحطو مع كبير، بقينا كندبزو معاه شحال قدينا لي بلاصة الفوق احسن، جا داكشي زوين. l'écran اللي كيسولوني على l'écran ديال اكستريم لاب هي 27 pouces، وهو الكرسي الجميل ديال كولر ماستر ياك اخي السيبو؟ هذا 2200. 2200. ها هو 2200 درهم، و l'écran راه 2000 درهم. يعني دابا قلنا لكم الاثمنه ديال كلشي، ال PC كامل هضرنا لكم عليه، الاثمنه ديالو بكلشي ديالو. البيرو بقى خصو غير شي clavier casque و souris يكونوا زوينين وشوية cable management. مشى الحال دابا راه غادي نعطي باش يقادهم، تيقادهم هو راسو من بعد. داكشي يا سلام طلع ناضي، ال setup طلع واعر. وهذا هو الفيديو اللي كان فيه، كنتمنى يكون عجبكم. تجربه جديدة، فيديو جديد بحال مخلط ما بين ال vlog وما بين انا كنهضر هنايا كندير voice over وديك اللعيبات. واللي ساكن في سلا ولا في الرباط قريب ليا بغا نصور معاه يتواصل معايا، نمشي عنده نصور معاه. واخا ما عنديش كاميرا ما عنديش matériel واعر، ولكن مهم نديرو فيديو الناس يستافدوا منه. واش كان الفيديو اللي نتمنى يعجبكم، like subscribe تفعيلات، بارطاجيو مع صحابكم. تهلاو في الفيديو الجاي.